الدراري مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. اليوم on a une vidéo qui va être très spéciale. علاش pourquoi? Déjà de 1 on a une Mercedes 250 qui vient d'être restaurée. يلاه تصاوبت طونوبيل complètement. وبوركوا الثانيه هي لحقاش معنا دي انفيتي تري سبيسيال. معنا جوج اكثر دراري سواقه في الرباط الصراحه في لي ستريت دريفتر. غادي تشوفوا الفيديو ديال الدراري. خليكم الدراري مع السينيماتيك وقولوا لي شنو الرأي ديالكم في هذا الفيديو. سريع الانتهاء بغاه قولها وعاود Preview. دونك فوالا الدراري ها هي لا فواتور ديال اليوم. الصراحه كيف ما قلت لكم يلاه تصاوبات. الصراحه الي دون ان ايطا امبيكابل. سي اون فري بوتي الصراحه. طوموبيل زوينه و غنديرو لو تور دو بروبريو كيف ما العاده. هادي الدراري 250 فاس 3 نورمالمون خرجوا ديال 3 ديال لي جينيراسيون. دونك بيان سور الدراري لو بروبريو هو اللي هيهضر لنا اليوم على لا فواتور اكثر. يقول لنا كيفاش نفرقوا ما بين هاد لي 3 جينيراسيون. طوموبيل زوينه الصراحه. ما جاتش وخدات هاد الشنعه هادي ديال 30 عام. دونك فوالا الدراري اون انفيت لو بروبريتير ديال هاد لا بيل فواتور، هاد لا بيل بيبيت. معنا السي ايوب. هاهي لا فواتور. دونك خي ايوب غادي نديرو اون بريزونطاسيون ديال واش هضر لينا على لي ديتاي ديال لا فواتور و لي سبيك ديالها بيان سور. Donc derrière c'est une classe E, E250 diesel, modèle 1995, donc les dernières اللي خرجوا في هذا الشاسي هذا. فاز 3 ياك. فاز 3 ديال W124 هي اللي كيعرفوها في المغرب ب 250. وكيفاش نفرقوا ما بين الفاز 1 والفاز 3 مثلا؟ بالنسبه للفاز 1، فاز 1 خرجت في 85 89 باش معروفه كيكونوا فيها دي باغيت هنا رقاق وكتكون ما كيكونش فيها لو كروم وكيكونوا فيها اغلبيه دي زونجوليفور. سي لا بروميير فيرسيون. مورا دازت لا دوزيام فيرسيون اللي بقات في افون اريير بحال غير داروا فيها هاد لي باغيت هادو الكبار. موراها داروا لا فاز 3 اللي هي هادي، بدلوا ليها لا مال وبدلوا ليها الكابو، داروا باش يبانوا بحال لا دبليو 202 اللي يلاه خرجت ديك الساعه، بحال لا دبليو 140 في الكلاس اس، يعني بور فيغ ان رونوفو افون دو سينيي سا فان دو كارير. داكور داكور. دونك اخي pour l'arrière normalement انايا باش كنعرفها بيرسونيلمون بلي فو لي فو هاد لا بتيت باغيت ياك. وي هاد لا باغيت هادي باغيت كرومي سبيسيفيك على فاز 3. بالنسبه للبيرفوري ماشي كلهم فيهم البيرفوري مشرطه. دونك هادي سي بور لو فيلتراير. هادي كتكون في لي فاز دو توربو كتعرفون بين لا توربو. في الفاز 3 كتكون في الاتمو و توربو سوف لا او 200. لا او 200 هي الوحيده حيت فيها الموتور القديم، على هكا خلاو فيها تكلم مرحبا بك سي شاكر. 600 سميت الخيل. واش هادي خرجوا فيها سميت الخيل بصح؟ ديالي انا. درتي لها روبروك. الريبروك وفيها لوبيدي. فيها لوبيدي في البيضه ياك. فيها لوبيدي سي فري اون بلوس. شو فيها لوبيدي في الكابو. فيها لوبيدي نورمالمون فيها كوليكتور زعما بواتير فورسيمون غيكون فيها. حدا لا باتري كتبرونشي لواحد لورديناتور ديالهم ديال عام الفيل. ديال شحال هاد؟ او بي دي 1 يمكن كيقولوا لي. او بي دي 1 اكزاكتومون. سي با اون بريز روند بحال البي ام ولكن فيها واحد لا بريز كاري. بريز كاري داكور. حيت قال لي الدري قبيله كيتبريباراو وقال لي نورمالمون يسيبورت بلوتو دي بويسونس زعما انفيرنال الصراحه. اون ديزل بالنسبه لي دو موتور كاين او ام 605 و او ام 606
هاد لي دو موتور معروفين بواحد لا كاباسيتي ديال انهم يقدروا ياخذوا البيسونس Sans forger le moteur, bien sûr. حيت هما سو سون دي موتور لي ديجا فورجي دوريجين فهمتي دونك با بوزوان تزيد شي حاجه خاص ديري اون بومب ا انجكسيون خاص توربو كبير اغلبيه ديال الوقت كيديروا توربو ديال سكانيا صافي ابار سا دير فيها توربو. لا هذه سي اون اتمو هذه سي اون شنو اش كيدير فيها توربو تسكان؟ دير فيها توربو سكانيا طفى اطفى عمرها باقا تشعل. وخص دير لها الروبروك. لا هادو سون روك حيت انجكسيون ميكانيك داكور. المهم بغيتي نوريك الموتور دونك الدراري غنخليو لكم نهضروا على لي سبيكت ونخلي لكم اي فيش تكنيك une petite fiche technique. Pour la voiture Naya, c'est un OM605. L'OM605 c'est un moteur 5 cylindres diesel, 2 litres 5, fait 4 soupapes par cylindre, double arbre. Normalement جوج ديال لي زابراكام الدراري ما كيعرفوش لي زابراكام هما واحد جوج ديال اللعيبات تيكونوا فوق الكيلاس تيكونوا فوق 4 soupapes. 4 soupapes par جوج cylindre. خاسرين واحد Voilà. انت اللي طيحتي. بالنسبه اللي كيعرفوا كاين موتور غري هو اللي كيكون في لا بلوبار دي فيرسيون اللي كاين في المغرب بحال اللي كانت عندي في 190 نوطامون. اكزاكتومون هذاك هو الموتور سميتو OM602 فيه سامبل افراكام. بالنسبه سامبل لهذاك أفراكام. فيه 94 شيفو 150 نيوتن متر. بالنسبه لهذه فيها 115 شيفو 180 نيوتن متر. بالنسبه لي فيرسيون اللي ما فيهمش كاتاليزور فيهم 115 بالنسبه اللي فيهم كاتاليزور 113 بيناتهم 2 شيفو. بالنسبه لهذه جي با فريمون توشي او موتور شنو فيها غير او جي ار محيد نورمالمون فيها لو جي فيها لو جير فيها لو جي ار هنايا تاع أنا المهم لو جي نيسان ار il est condamné en même temps فيها واحد كونداني فوالا قرينا كوندامي امور وفيها واحد لا لين يلا كنت باغي نسولك على الصوت جاني الصوت مبدل شي شويه على لي زوطخ لا لين سي مرسيدس. اون لين وولكر اكزوست صراحه من النهار اللي خديتها كانت فيها هاد لا لين ديجا ولكن جي شيرشي ان بو لقيتها سيتي اون اوبسيون اللي قلت لك تاخذها اون كونسيسيون الصراحه الصوت فيها مبدل على الاخر الصوت فيها زوين فرونسيز فرونسيز دونك جديدو كاتماتيك المهم بالنسبه كانوا فيها كاتماتيك كان كيركب عليها اكرم اوجي جونيور. اوجي هادو قولهم على انديان سبيك على الكادر موتريس ديالها. هاد لي فيرسيون كيما كاينينش في المغرب 300 دي كاتماتيك كاينين اصلا لا دبليو 124 سي لا بروميير فيرسيون بس عندنا 300 كاتماتيك. هذا سعدنا حتى والله والله It's the motherfucking eagle. بلاتي خي ايوب واخا نقدروا نديماريو الطوموبيل نسمعوا لو سون ديالها لحقاش قلت للدراري فيها صوت سبيسيال. فيها صوت مبدل والله تلاحظوا فيها صوت مبدل على لي زوط مير. دونك فوالا الدراري ها هو الانتيريور ديال لا فواتور كيفاش داير. اون فيت سمحوا لنا الدري يلاه كيعاود الطوموبيل ديالو وحيد لها لي هوس دونك يلا غادي كيفكر باش يبدل لي ولا يريباري بلوتو هذا لو سياج هذا. هاد البومون جاني في شكل اخي واش سباكو سي كادو دو لا ميزون هذا. كادو. طونطون شاكر اللي عطانا كادو دو لا ميزون. ميرسي طونطون شاكر. ميرسي. و جو فولي اوسي بريسيزي ان في هذا لو موديل هذا فيها دوبل ايرباغ كوندكتور اي باساجي. بالنسبه لي باساجي قليل بزاف فريمون قليل بزاف غير في لي ديرنيير فيرسيون. تقريبا نفس الطابلو اللي كان عندي حتى انا ماشي بريسك سورتو الفولون كونتور كي افيشي 220 كيلومتر وكتشد كازيمون 5500 كيلومتر بلوتو 5500 دوره في الدقيقه 5500 تور chose qui n'est pas normal في هاد لي نوفيل فواتور. دابا راه ما يمكنش طوموبيل مازوت تشد 5500 تور ولا بلوس فوار بلوس. قال لي الدري شاد بها اكثر راه تبارك الله صافي تتمشى. Pour les gens الدراري ils sont un petit peu spécial. علاش قول لنا علاش هاد السي ايوب ماشي جوانط هادو جوانط ديال W 210 500 درهم.
5000 درهم بلوتو هادو راه كاين لاكود هاد الجوانط هادو نورمال. المهم بالنسبه لهاد كنضحكوا على الدراري. سون دي جونت دو W210 فاز 1 اون افونغارد 210 هي هي لا جينيراسيون اللي مورا هادي العوينات داكور. تقولوا لي هاد ريمونس 16 بوس وقدام درت لها 205 55 16 وهنا درت لها 215 باش اللور يكون شويه عريض على القدام وميم طون بور لو لوك. طوموبيل صراحه زوينه اللي عنده ان بيدجي كي كانت كتجري اكثر. خليكم الدراري غنشوفوا الموتور ديالها كيفاش داير حيت نورمالمون هذا راه فيها ان موتور كي ديفيرون لي زونسيان فيرسيون. تيقولوا ليه موتور كحل ياك هو هذا الموتور درجه لا ماشي الدرجه درجه بلاتي نديروا ليه فلاش بلاتي. بزاف ديال الفلاشات جاو كاع. سي ان 5 سيلندر هذا ياك. هذا سي ان 5 سيلندر 2 لتر 5 ديفيربو. لا علاش كيقولوا ليه موتور كحل زعما؟ لا موتور كحل عرفتي علاش حيت الاخر لاحظتي هنايا فيه هذه رقيقه باش علاش هذاك سامبل بغاكام هذا دوبل داكور. حيت الاخر فيه 2 سوبا بار سيلندر هذا فيه 4 سوبا بار سيلندر. كاين هنا طايح هنايا علاش كنا كنقولوا واحد لو بي دي في شكل ها هو هذا ديال لو بي دي ديال داير لها باتري ديال نيترو. المهم كما كتشوفوا هنايا كونيكتور اتمو هنا لو فيلتر. بالنسبه لهذا الموتور ما هضرناش على لي سبيك فلتر مزيان تقدر تركب فلتر كبير. بالنسبه لي سبيك ديالو كاين هذا سي فيو كي ني با كاتاليزي دونك سي ان 115 113 بور لي ما خرجش فيرسيون كاتاليزور. انت محيد لي كاتاليزور. ديزولي الدراري نديرو ديك اللعبه ديال البلاصه. اوه الله 250 تدريفت يلا جيب لي شي واحد يدريفتي به. ناضي شتي فاش جبتي هاد الخرجه هادي راك معلم مبروك والله حتى اقوى عنصر كاين في الدريفت ستريت دريفتر كاينين في المغرب كاينين عندنا في الرباط. شونجمون دو بيلوط الدراري. السلام عليكم. نوزي صوم مع شاكير اخي الاقوى الدراري كنعترفوا بهم في الدريفت في ستريت دريفتر في المغرب اخي بالروج ولا كنعترف بهاد الدراري هادو. ميرسي بوكو اخي معاك. هاني نقول السميه برودر ياك. خذ راحتك. كاين شي اشكال بلاتي. نديرو لا سانتور دو سيكوريتي بيان سور هي اهم حاجه. اهم حاجه. انا عندي مو اكسبيريونس مع ما نديرش ما نديرش. لا سيرتو مع الدريفت دابا خص ضروري اون جينيرال اخي اون جينيرال يدير عرفتي علاش. انا واحد المره قلت ما كايناش تقلبت في الطوموبيل. الله يستر والله الله يستر تقلبت وايماجين ان الدجاج كان محلول و ما كنتيش داير وما سانتور. دايرش لا سانتور وراه حفظك الله في برودر. الارض. الله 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 تقول لي طوموبيل مقولوبه وجهك حدا الارض. فوالا غيبت ما عقلتش انا ربي على هاد يحفظها. الديتاي هادو. ايوا الحمد لله ربي كيحفظ راه فوالا هادشي اللي كاين. اوغوزمون راه واحد الدري اسمح لي قاطعتك برودر واحد المره واحد الدري دار ان اكسيدون اخي وخرج كاريمون من الطوموبيل ايماجين علاش كون كان داير السمطه كان يبقى في الطوموبيل ديالو. مي بون فهمتي راه مكاتب مكاتب، ولكن exactement. اسباب خصنا نديروهم حنايا. قول لي اخي شاكر نورمالمون دابا طوموبيل اسكو تو فو دو لا بويسونس بور دريفت. جينيرالمون وي مي ملي كتبدا تاخد ان بو ديكسبيريونس داكشي كتبدا تلقى دي مويان بور فير غليسي لا فواتور. بور فير غليسي ما هضرش على دريفتي. دريفتي فو بوكو دو بويسونس. مي Voilà. بور فير غليسي لا فواتور زعما ابار دوك لي ميثود ديال الفران وهذا خي با بوزوان دو بوكو دو بويسونس. با بوزوان دو بويسونس حيت هي بوكو دو ميثود باش تينيسياليزي الزنقه. Exactement. ابار لا بويسونس هي لو ترانسفير دو ماس. مثلا سي ان بتي كلاتش كيك.
La طوموبيل normalement شحال فيها de la puissance? C'est une voiture qui fait 113 chevaux normalement. Puisqu'elle est décatalysée normalement, on a Mercedes qui déclaré 115 normalement, mais 113. هي القاتله الاف 30 وما ادراك ما الاف 30. On va faire un essai. Je rappelle bien un essai, je sais pas où elle va pouvoir glisser là ou là. حتى الدراري ما يمكنش. لا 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 لا. جيب لي شي واحد يديرها يلا جيب لي شي واحد. واحد يديرها غتشوفوها من برا. الله يتركينا برودر تبارك الله عليك. الله يحفظك يا برو، ميرسي بوك. شي واحد منين كيطلع. انا اخي شاكير كيف ما قلت لك ديك النهار جو جيت با دي فلور ولكن راه كاين بالروج. ميرسي بوك حبيبي والله الا صافي انورميمون بليزير. كنظن ما كاينش ما عمر شي واحد تيقصر بحال هكا بشي طوموبيل زعما ب 250 طيلمون طوموبيل فيبل. حيت انا كنت باغي نشري 250 نهار كانت عندي 190 قبل ما نشري 190 كنت باغي نشري طوموبيل كسيريت بها درت بروميي زدت ما كتزيدش اصاحبي الطوموبيل وباش تقصر بها بحال هكا راه خص ايفون. filmer le compteur, on n'est pas en France. Je suis à ولكن باش تقصر بها راه c'est une voiture فهمتي زعما اللي اتموسفيريك ديزل و اتموسفيريك. ça roule pas de couple ni rien du tout. C'est une voiture فهمتي هي elle est pas faite باش تجري بها. باش تجري c'est une voiture faite pour rouler confortablement, pour rouler زعما فهمتي تكون مرتاح نتايا زعما في الطريق طويله ولا هذا. tu peux remarquer هاد الشيء انا je vais faire la 5e. C'est une voiture très confortable فهمتي impeccable. صراحه انا جو كارد دو بون سوفونير في الطوموبيل اللي في المرسيدس اللي دوزت. الصراحه الله يعمرها هذا. شوف اون بليس دو سا سون دي فواتور انكروفابل كيما كيقول. وي انكروفابل مي سي هاد الطوموبيلات هادو ما كاينش شي واحد فينا حنايا في المغرب ما عندوش دي سوفونير افيك هاد الطوموبيل. هاد لي زونسيان فواتور كوم سا. جو بارل لا دبليو 124 ولا دبليو 201 وداك الشيء كامل يعني 190 250. هاد الطوموبيلات كلنا عندنا فيهم دي سوفونير سواء كنتي فيها مع شي مول طاكسي وعقلتي عليه كيسوق شي سوق بيان سور فهمتي. يا بوكو دو تروك اللي كيقدروا يرجعوا لك في لي سوفونير ديالك مع بحال هاد الطوموبيلات هادو. اكزاكتوم. هي كيقول لك مرسيدس الا ديمارات غير سير بها فين ما بغيتش. و اكزاكتوم. ما توقفكش اون ما تخليكش اون. سوف كو انا مهم صراحه انا بور موا سي اون تري بون فواتور بالنسبه مثلا لو بري ديالها وداك الشيء pour un père de famille, même un jeune, c'est une voiture qui, mais une voiture plutôt, mais le moteur, c'est un moteur qui supporte beaucoup de puissance. Maintenant, les prépa, oui. Soi-disant, petit chez les automobiles, ou une prépa, il a quand même le moteur OM 605 ou la 606, oui. Mais les 602 et 603, c'est des moteurs qui supportent. سمعت بلي هادو سون دي موتور فورجي à la base. Des moteurs forgés, oui. C'est des moteurs forgés من constructeur. راه على داكشي ما كتحس الطوموبيل ما كتموتش كتبقى ديما دير فيها الزيت وسير. وا الطوموبيل تقدر تخرج لك 450 شوفون انت يلاه مخرج منها 113 ولا 115. راه سي نورمال. سي نورمال غادي. كي va pas crever زعما. شوف شحال كتمشي تبارك الله. 500 عندها بحال الطحن. ما كيمشيوك النيكو سينيت ديالني والو. ABS غير لا سيكوريتي اللي شويه فهمتي ولات بحال قلتي اوت ديتد فاش كيقولوها اون انجليز زعما بحال قدام ديباسي فوالا. جونغ يا دو ايرباغ وهذا اون اوبسيون وكانوا باش كيزيدوا هاد ليرباغ اون اوبسيون كانت كتحيد لا بواط اغون
سي فري ما كايناش بواطه داكشي على لونسيان نقول لك لو بتي تروك ديال ليبوك ديال شحال ليبوك فوالا يعني كان باش يدير لك حاجه راه خصو يحيدك واحد الحاجه ما يمكنش ما يمكنش يعطيك وصافي. هي من ناحيه ديال الركبه الكونفور كما قلتي قبيله راه الصراحه راه دايوغ مرسيدس راه الا في سي بروف حتى هي في الطوموبيلات هادو اصلا كانوا من احسن الطوموبيلات في المارشي وكانوا سابقين العصر ديالهم كانوا سابقين العصر ديالهم وراه ما كانتش غاليه ما كانتش رخيصه بلوتو كانت غاليه سيتي اون فواتور كي تري شير كانت غاليه بزاف كانوا كياخذوها لي جوج لي ميدسان لي كولونيل ايفيدامون راه الطوموبيل ما كانش كيركب على اي واحد وسي كلاس او كوميم سي كلاس دابا كلاس راه ما يركبش على اي واحد بيان سور لي نوفيل سي لا كلاس او دو سون ايبوك باقي شوف لا كاليتي الموند كتحس بها ميم سي هي اونسيان ميم سي ما نعرف شنو كتبقى تحس بها حتى الفينيسيون الي اونورابل لهاد الوقت هذا الي فريمون اونورابل شوف كاليتي دو بوا كي داير لي غارنيتور دابا كتجيب طوموبيل كتركب فيها تدوز عندك غير 5 سنين باغ اكزومبل كتلقى صافي بدات تتعب نوت بيان كو لا فواتور الى 522000 كيلومتر كونتور نص مليون كيلومتر نص مليون كيلومتر الا جو بونس الا جامي شونجي دو موتور واقيلا لا سي سون بروميير موتور علاش هاد الدراري هاد الطوموبيلات تيصبروا تنقول لهم سي با الطوموبيل تيمشي ليا موتور في 256000 ايماجين يلا نورمالمون خصها تضرب كثر نورمالمون لي زونتروتيان مي بون هذيك بوغ اون انيكدوت نقدروا ندوزوها في اون اوتر ايبيزود وي نهضروا على هاد لانيكدوت هادي ديال كيفاش غيمشي ليا موتور في الاف. دونك فوالا الدراري ميرسي بور سيبور ديالكم ما تنساوش ديروا ابوني ولايك بيان سور كيف ما كنقول ديما باش تبقى اون كونتينيتي وان شاء الله راه جاي الجديد مزيان جاي شي حاجه مزيانه في لي فيديو كنشكروا الدراري شكرا ميرسي بوكو بور فوتر بريزونس الله يكبر بكم ان شاء الله نصوروا لا اف 30 ولا نخليه الله يحفظك ابا شاكر ان شاء الله غادي تكون فيديو بالبلا حتى هي غادي تكون فيديو عندك واحد 3 ديال بريزونطاسيون معايا بعدا قراب. Merci beaucoup frérot. On parlait de la 202 ديال سي ام سي. لا سي ان بليزير دو فو رونكونتري تجمعنا كتاب اليوم تجمعنا كاملين كيف ما قلت لكم الدراري هاد العناصر هادو فيت كاف ما نتلاقاو ما تجريوش معاهم. لا يلاه كنتعلموا الدراري بالعكس الله شوف اللي شاد فيك لا الدري يلاه تعلم يلاه تعلم. شكون هو؟ هاد الدري شكون؟ شاكر لا شاكر يلا تعلم يلا اول رومبوان تجيبو في حياتك واخا. ايوا الدراري ميرسي بوكو شكرا على بروشين. نطالبوا الناس اللي كيعرفوا يزلقوا يجيو يعلمونا انا نعلمك اخي شاكر تسركن معايا في الوسط.